فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح. صباح النور عليكم بيبيشاتي، كي راكو دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو يلقاكم بالف صحة وبالف عافية. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. شحال راهم يعجبوني البنات مقدمات كيما هكا، زعما على الاقل نبحوا اجر غير في الصلاة. donc قبل ما نبداو بيبيشاتي كثروا لي ال j'aime. واليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف، ما راكش نطول عليكم، بصح مهم تشوفوا بيبيشه واش راها دير. هنايا شوفوا البنات راهم en face لينا يخدموا، عندهم les travaux راهم يديروا فيهم. donc الغبرة تدخل لي كل يوم كل يوم، قولوا ماشي كل لكم البنات، قولوا ماشي كل يوم نخدم الصباح تخرج لي حشيه. وهنايا شوفوا البنات بغيت نخملها بالطبع، يعني بغيت نخملها في عقلي ماشي بالصح، parce que انا كون ما خملتش الحاجة في عقلي ça y est نحس روحي بلي راني مشوشة. donc هنايا فت عليها مسحتها وقعدت نحاول اني شي صوالح قلت نقيسهم نرميهم، قلت شي حاجة مانيش نستعمل بها ما خرجتش على la peau تاعي ça y est نوخرها. كيما هنا وريتكم ال tiroir كنت حاطه فيه هنايا côté تاع fond de teint، هنا côté تاع pinceau يات، هنا côté تاع les sourcils تاع ال colle تاع الشفار، les lentilles، وهنايا les vernis لي زيادة واللي نحتاجهم حطيتهم لهي تاع. زيدوا البنات كاين شي هذوك les pochettes اللي كي نجي خارجه نديرهم، هذيك تاع الشفار، هذيك تاع ال tatouage كنت نديره في الدار هكا، بصح ça fait longtemps ما درتهاش، كنت ديسيت عاودت جبدتها قعدت نقول صايف راه جاي وكاع يخلي حلا برا كيما هكا. وهذا ال cahier انا حاطه فيه نكتب فيه شي صوالح هكا لي كيما نقولوا حنايا نحتاجهم هكا. البنات كما شفتوني وريتكم شوية تاع les parfums هادو ما جبتهم، وخفت بيبيش ما نكذبش عليكم، خفت بيبيش يكملهم parce que انا راجلي من النوع اللي ماشي معقد زعما باش ما يديرش بارفان تاعي، يدير بارفان تاعي ويخلي بارفان تاعي. donc شوفوا تحسوا بالقيبان فرشتها ونخليكم هكا ونفوتوا لقهوتنا. هنا كي كملت بيبيش مع الحشيه جاب لنا شوية صوالح هكا بودينغ وكاع نتقهووا بيهم. قال لي طيبي لي اتاي، donc طيبت اتاي انا وياه. شوفوا ما نكذبش عليكم البنات، انا قليل وين نتقهوى، ça veut dire ماشي بزاف، بصح هاد الفترة الاخيرة راني نتقهوى زعما. انا قهوة كنت قلعتها كاع. هنا بيبيشتي ما تاكلش pudding، donc جاب لها ياغورت وجاب لها هذه مش عارف كيفاش يسموها، وتقهوينا انا وياه à l'aise نتحاكو. شوفوا يا البنات كاين شي صوالح بزاف انا كنت غالطه فيهم، شي كنت غالطه فيهم حسيت روحي ما profit يتش منهم. هو اني وقتي نعطيه وقتي، وهنا راني نحاول نشارك معكم لي العرايسات اللي عندهم بيبيات كيما انا، اعطوا الوقت لولادكم، وقت قلت لكم لولادكم. هنا كنت مجمعة معاها، شوفوا مازال ما تعلمش ترسم، بصح راني نحاول نعلمها، plutôt انا راني نرسم. وغدوه من داك هنايا خرجت انا وبنتي درنا هكا، فطرنا انا وياها في رحبه، غير انا وياها، هي صغيرة عادت تتعلم تاكل frites assiettes frites وكاع، l'essentiel غوستويا معاها باش علاه كيما نقولوا هذا. ماضي ولادنا، فاحسنوا ماضيهم. حنا كاع وحنا صغار عندنا ماضي في راسنا البنات، عندنا تاع طفولتنا، دوك نحاولوا نخلوا لهم الماضي يكون شباب في راسهم. وانتيا profitez بوقتك le maximum. شوفوا البنات صورت لكم هذا ال restaurant، غير صغيرة cute، بصح الديكور تاعها حبيته، عجبني. هنا شوفوا ديت غير ساندويتش خفيف، ديت لبنتي غير assiette frites شوية jus وخير وبركة، ورجعت لداري غير انا وراسي. وحنا غدوه من داك راني نشارك معاكم note، راح نوريكم واحد الحاجة. شوفوا يقول لك لي صبرت دارها عمرت نيشين. donc ما تتبعوكش مواقع التواصل الاجتماعي، لانه مواقع التواصل الاجتماعي كلبوا البنات، طغاو تعاندوا، كل واحد يتمشى على هبال. كاين عائلات مع حنا شوية des youtubeurs كاين قراب علينا شوية واحد الشخصيات، كاين اللي وصلوا طلقوا على خاطر المعاندة، كاين اللي خسروا ولات حياتهم مزيفة. ما اختي شوفوا غير بشوية عمري دارك. انا كان عندي هذاك الفريغو البنات، ما كانش عندي فريجيدان انا شريت واحد الوقت مستعمل، بصح ما صدقليش قاعد يخرج لي الماء، فما ننصحكمش تجيبوا حاجة مستعملة. هذاك الفريغو تاع زوجي هي اللي كي تزوج، parce que انا راني قريب 3 سنين زواج، زوجي هي اللي مدتها لي الله يرحمها، مدتها للزوجة تاعي. donc بيبيشاتي غير بشوية بشوية وتعمروا داركم. وهنايا تاني غدوه من داك شاركتكم، كنت باغي نروح لدارنا. هنا ديت لهم شوية صوالح هكا صورتهم لكم شوية زعما، هكا حاجة حلاوة، ما تدخلوش يديكم خاويين هكا ما يبغوش كانوا ندخل الدار. mais انا دايرة كيما هكا، انا ديت شوية pain choco شوية صوالح كيما هكا، وهذيك la boîte التالية وخرتها باش تقهوينا، parce que monsieur قال لك نتقهوى ونروح، قال لي parce que محال نتقهوى معاكم في الدار زعما في دارنا. قلت له صحة. اي شوفوا البنات قلت لكم، خلونا في ال sujet تاعنا، نقول لكم بيبيشاتي اي بشوية بشوية والدار تعمر، ما تعاندوا حتى واحد. راه كاين فيديوهات، كاين ناس des youtubeurs اللي صح راهم يشاركوا معاكم عن من قلوبهم ويفهموكم، غير بشوية تفهموا. ما تعاندوش اللي راهم يخلصوا باش يديروا les publicités ويشروا شي صوالح، كاين خفايا اللي تعرفوهم. donc هنايا كي روحنا لدارنا مع الليل، كانت الليل كانت كاينه واحد la fête هنايا في ال salle des fêtes تاع مسك الليل. مبقيتش نصور معكم كلشي parce que كاين ناس شوية زعما ما نعرفهمش، زعما انا كنت برانيه donc ما نقدرش نصور، فهمتوا؟ وبيبي شاتي نقول لكم نموت عليكم وتهلاو في روحتكم، و bye bye.